والسلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. الفيديو ديال هذا النهار فيديو جديد مع التكتوكه. اياها الحبيبة ديالي التكتوكه البلدية. التكتوكه غادي نستعمل فيها دنجال مشوي كيف كتشوفوا هنا، دنجال مشوي. انا دنجال شويته فوق البوطه، كتقدري ديريه في الفران، mais انا درتو في البوطه. علاش البوطه؟ حيت كيعطي داك المذاق ديال ال fumé روعه جدا. donc غنبداو بالدنجال هكا. هاد الدنجال ما شاء الله كبيرة، دنجال مشوي. غادي نقشروه، نحيدو هاد الجلدة هذه اللي déjà مشوية، وهانتوما معايا. كتجي ساهله البنات الشليطه، ما تخلعكمش، الشليطه كتجي ساهله باش تقشر. ديرها بحال هكا كيف كتشوفوا هنايا. هنا قشرتها، حيدت ليها الجلدة ديالها. donc نحاول نقططها morceaux. عرفتي ال fumé، عرفتي فاش كتكون شوية يا البنات خلاص. كون كان الفاخر ما نعاود لكمش، عرفتي راه بغيت نديرها في الفاخر ما نعاود لكمش، نشويها في الفاخر ما لقيتش الفاخر، حيت تقاد عليا مولفه زعما ما كيخطانيش. parfois تبقاو نديرو هكا كفته مشوية، شهيت في الحقيقة الكفتة مشوية. من بعد ما قططناها نديروها في المقيله ديالنا، وغادي نجيبو الفلفله ومطيشه اللي كنا درناهم في الفران. الفلفله حتى هي الا بغيتي ديريها فوق البوطه دايزه، غير وكان باش كنسهلوا المأموريه ديالنا. هذا باش كيعطينا داك المذاق ديال ال fumé كيجينا ساهل. والفلفله ومطيشه ماشي مشكل ديك الساعة الا درناهم في الفران، اما بثلاثة بهم فوق الفاخر كيجيو ما نقول لكمش. الا بان لكم هكا شي هذا باقا لنا القشرة هنا ماشي مشكل، الا فلتت شي قشرة غير وكان قبل ما تشويو البنات الدنجال كونوا متاكدين انكم تكونوا غاسلين الدنجال، غاسلينو باش ما تكونش فيه داك القشرة ديالو. نجيبو الفلفله ديالنا ديالنا ومطيشه هي هادي. غادي نحاولوا نقشروهم ونديروا لهم بحال اللي درنا في الدنجال، نقطعوهم ونديروهم في المقله ديالنا. كيجيو البنات ساهلين. شوفوا البنات الفلفله هادي la plupart كينساوها. الفلفله الا دخلتيها للفران حاولي دهنيها بزويته، شوفي الجلدة كطير، القشرة كطير دغيا دغيا سهلة. ما الا دخلتيها للفران بلا ما تدهنيها البنات غادي vraiment غادي تمحنك في التقشار. mais هكا وهي مدهونه بزويته، هانتوما كيف كتشوفوا مشات القشرة facile ماسيل ياك. هانتوما كالعادة هانتوما كتجي ساهله في التقشيره. شحال من واحد ما كيعرفش هذه، ما ديما تنوجه الهضرة للناس اللي ما كيكونوش عارفين. كاين شي وحدين اللي باقي ما وصلهمش هادشي، منهم البنيات ما شاء الله، الجيل الجديد ما شاء الله عاد كيتعلم وباغي يتعلم. كاين اللي كيقرا في مدرسه بعيدة على والديه، بعيدة على ماماه، فهمتوني. كاين اللي مشى في الغربة مشى يقرا وكيتشهاو هكا ميكله مغربية ديال بلادو وما كايناش حداه ميمتو ولا اختيتو اللي غادي تصايب له هادشي. ce qui fait ما فيها بس الواحد الا تعلم. اللي تزادت على الراس يا البنات راها غزاله، راها مزيانه، فهمتيني. اللي تزادت على الراس راها مزيانه، ما فيها باس. الا زدنا شي حاجة مفيدة غادي تفيدنا، علاش لا. شي كتجي ساهله. عندكم فلفله خضراء، فلفله حمراء حتى هي كتجي روعه روعه روعه. ومطيشه كذلك هانتوما البنات حتى هي كدهنوها بزويته. كتجي ساهله. البنات بالنسبة للماء ديال المطيشه، الماء ديال المطيشه كتحاولي تشدي شي صفايه، تحاولي تشدي صفايه كديريها في المقيله فين غادي تقلي هادشي، باش كديري الماء ديال المطيشه. الماء ديال المطيشه باش كتجي بحال هكاك داك، باش كتجي داك الزعلوك ديالنا كيجي محمض وزوين. هادوك هذا من الناس اللي ما عندهمش مشكل ديال المعدة، الناس اللي ما تياخذوش شي مطيشه ما عندهم ما يديروا بهذا الشيء، يقدروا يصيبوا زعلوك بلا مطيشه. كنهضر مع الناس اللي عادي هادي ما عندوش مشكل مع الحموضة. كيف كتشدي داك الماء ديال المطيشه باش الزريعه ما خصهاش تبقى لنا البنات الزريعه، حيت الزريعه راه صعيبة في الهضم. الزريعه ديال المطيشه vraiment صعيبة في الهضم، ردوا ليها البال. فاش تبغيو تخدموا بمطيشه البنات évitez الزريعه ديالها، évitez الزريعه ديالها صعيبة vraiment صعيبة في الهضم. ce qui fait الا بغيتي تستعملي الماء ديال المطيشه، والماء ديال المطيشه كيكون مخلط bien sûr مع الزريعه، حاولي تصفية. حاولي يا بنات حاولوا تصفيوه. هانتوما كيف كتشوفوا القشرة كتمشي ساهله ماهله. كتضربي هنايا المطيشه، كتحيدي الماء بالزريعه باش كينزل غير الماء، باش كينزل غير الماء كتبقى لنا الزريعه الفوق في الصفايه. ما عندنا ما نديرو بها، كيف قلت لكم الزريعه صعيبة في الهضم. ونمشيو بحال هكا حتى الفلفله نديرو لها نفس الشيء، نقططوها كذلك يا البنات. ساليت المطيشه، دابا فلفله حتى هي البنات نضربوها بحال هكا، يدير الميها ديالها حتى هي باش كيصلح لينا، كنخدمو بها باش كنبغيو نقليو السكسوكه ديالنا. يفيدنا داك الماء. والزريعه كل ما بعدتو من الزريعه كل ما مزيان. الضبط ديال المطيشه يا البنات صعيبة في الهضم. كان واحد السيد الله يذكره بالخير، قال كاع كانت له، كان مشى كنمرض ومشى عند الطبيب وقالها له. دابا نحاولوا نقططو المطيشه والفلفله ديالنا. وهنا كيف ما كتشوفوا البنات ها هي بلميها، ها هي بلميها غتبان لكم هنايا. قططنا المطيشه والفلفله، غادي ندوزو للعطريه. بالنسبة للعطريه عندنا مليحة مليحة، انتي وجهدك في الملحة، كتبغيها ملحة ديريها ملحة، كتبغيها مسوسه ديريها مسوسه، كتبغيها بين وبين ديريها بين وبين. بالنسبة للمبتدئات يقللوا الملحة حيت ما تيعرفوش ديك الساعة. هكا معايا التحميره كندير انا التحميره ديال اليد، راه déjà حاطه واحد الفيديو ديال التحميره ديال اليد، طحناها على يدي. عندك الكمون، الهريسه، ما عنديش الحرور مدكوك تقادالي هادشي، هريسه باش كتجي شوية حارة. وقزبور ومعدنوس مدكوكين مع الثومه. انايا كانتوما البنات القراعي ما كنفرطش فيهم. هاد القراعي هذا هانتوما كتشوفوا راه خارجه من الثلاجة، قزبور ومعدنوس. كندق قزبور ومعدنوس مع الثومه، ما كنديرش الملحة مع الثومه حيت parfois مثلا كنجيب السردين كيكون مالح ما كنحتاجش فيها الملحة. Donc كندق قزبور، معدنوس، نغسلهم مزيان، نديرهم مع الثومه، كندقهم وكنديرهم في قريعه بحال هكا. راه كانت عامرة هادي البنات الخوات. وكندير عليهم زويته بلديه حيت ما نقدرش ندير زيت روميه، زويته بلديه، حيت دابا بحال الكسكسو كنطيبها بزويته بلديه، ما كطيعش البنات، واخا تعمرها بزيت البلدية ما غطيعش، داك زيت البلدية ما غتلوحوهاش. OK، دابا هذا حيت قادر ليا غنكبو كامل. وفوق العافية مباشرة. وها هي التكسوكه ديالنا فوق النار، عرفتي المنظر ديالها كيشهي ياك، معطره من داك الشرفيه، بنينه التكسوكه، كتمشي لنا مع السردين، كتمشي لنا مع كفته مشويه، كتمشي لنا مع الدجاج مشوي، عرفتي vraiment طبق رئيسي. اذا غادي تكونوا كتشوفوا باش كتمشيو الحفلات وكيديروا داك اللحم مشوي في الاعراس ولا هكا السبوعات ولا شي حاجة، كتشوف داك اللحم مشوي كتكون هي واحد la part من les parties اللي كيكونوا حاطين في الجناب نتاع الحواله المشويين اللي كيكونوا دايرين في الاعراس والحفلات. ها هي في هذاك الماء كتقلى مزيان. وهذه هي التكتوكه ديالنا من بعد ما تعلكات لينا. ونزيدو هذا بسبيته بلديه. ونطفيو عليها بالصحة والراحة. كان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، نتمنى يكون نال اعجابكم، والى فيديو لاحق ان شاء الله.